تقلهم نومه ولا كأنهم يقعدون، طالت الغيبة وما يردون. ليش الأهل بينا يقطعون يا أبويا؟ شال الضعان وابعدت منهم، من رحيت والله عاتبتهم. ايش قالت زينب؟ يما على ريحة امي، على ريحة امي تابعتهم. على ريحة الخوة وياكم يا خال الولد مدري لفاكم، ظليت حرمة حرمة وبرجاكم. يقول طبيعي اللي يطيح من الفرس عالقاع تلقى القاع بيده وهاي معروف، بس شلون بالعباس لما انطاح، بس شلون بالعباس لما انطاح من ظهر الفرس ومقطع جفوف.